رجعنا مع بعضنا في كوجينة مالا شيف. Donc dressage حضرنا اليوم deux plats، اما ال plat الثاني شيف انيس حضرناه من الاول للاخر، donc صنعنا احنا وحدنا les gnocchis maison، ساهلين ما كنتش ساهلين برشا هما. Le fait العباد اللي تشوفهم معناتها يظهر لهم برشا صعاب، mais من اسهل ما فما. من اسهل ما فما. Donc préparation des pâtes surtout كيما عملناهم احنا، ورينا اللي شافوه وتفرجوا فينا، اللي معناتها à base de trois ingrédients يحضروا فيسع فيسع، on peut les conserver que ce soit معناتها au frigo ولا في ال congélateur. وانا نقول اللي c'est une recette économique زاده. برشا برشا. économique وبطاطا. Même معناتها ال rendement نتاع ال consistante ومعناتها ال rendement نتاع 1 كيلو معناتها نتاع pommes de terre معناتها تعمل برشا معناتها des plats. Voilà، donc ننصحكم تجربوا les gnocchis maison، bien sûr تنجموا تعملوهم nature ولا كيما احنا بال épinards. كيف كيف عملنا في l'entrée une soupe aux lentilles، donc بال cheveux d'ange. Cheveux d'ange، soupe lentilles avec une préparation classique نتاع الشوربه. الحاجة الوحيدة زدناها ال côté نتاع اللحم، عملنا اللحم semi-séché، صوتيناه في ال poêle ومن بعد كملنا ال cuisson نتاعو في ال four pendant 1 heure 90 degrés. و surtout زاد l'oignon. اللي l'oignon اللي باش يعطينا ال partie croquante في القرميشه في ال soupe، frit في الزيت. Voilà، يعطي القرميشه كيما ال croûtons par exemple في ال soupe ولا حاجه. توا في ال dessert عندنا les verrines المزيانين surtout. انا مانيش فرحان بهم اكثر من فرحان بال colis. فرحان بال colis، هذيك الضربة نتاع ال dressage زدناها في الاخر. انت هذيك شكون عملها؟ ما قلت شيء، ما لازمنيش نقول، راهو نوحل من بعد. انا ديما ما نعرف شيء، راني لا نعرف نطيب ولا حتى شيء. Donc حضرنا les verrines، fond biscuit، crème crème citron citron، و bien sûr من الفوق عملنا البشاميه، donc زدنا من الفوق. وهوني شيف عملنا Tuiles aux amandes. Aux amandes، donc زيدا كيف كيف c'est une recette ساهله برشا وبنينه برشا، surtout هكا في السهريه مع كويس تي تعمل 66 كيف. Donc ننصحكم تجربوا les recettes نتاعنا نتاع اليوم. شيف انيس، donc انت جيتنا من ميلانو directement. من ميلانو، من ايطاليا directement، بحذاكم. كل رمضان نجي بحذاكم نطل عليكم. ان شاء الله كل رمضان. جيب شوية recettes، شوية حاجات، des astuces. يعطيك الصحه، franchement يعطيك الصحه. Donc ال restaurant نتاعك اسمه؟ L'Officina del Pesce في ميلان. مرحبا بكم الناس الكل الوقت ما تحبوا. ان شاء الله. وانت وين ال restaurant؟ Le Baroque، المنزه واحد. Donc chef بلال تلقاوه في restaurant Le Baroque، واحنا تلقاونا كل يوم في ملا شيف ال5 نتاع العشيه. كان فلتوا حلقة من حلقاتنا ولا début نتاع الحلقة نتاعنا تلقاوها على ال site نتاعنا www.الحوارالتونسي.com. شهية طيبة الناس الكل، ونتقابلوا غدا في نفس الوقت. Bye bye.